السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمرك سمعت الصوت ده؟ Oh, that was a big one. ده صوت جاي من السماء ومحدش عارف مصدره لحد النهاردة. طيب ايه رأيك في صخور بتتحرك لوحدها وسط الصخرة من غير ما حد يلمسها؟ حجر بيتزحلق على الأرض كأنه في حاجة بتزقه؟ ولا عمرك شفت بحيرة لونها وردي بالكامل؟ العالم مليان ظواهر غريبة، معظمها بقى ليه عندنا تفسير، بس في ظواهر تانية لا تفسير ولا منطق ومن غير أي سبب بتحصل كده وفجأة تحس إنك في فيلم خيال علمي. بس المشكلة إن ده الواقع. النهاردة هنتكلم عن أغرب الظواهر الطبيعية اللي مش لاقيين ليها تفسير لحد النهاردة، فركز معايا لأن اللي جاي أغرب من الخيال. بس في الأول بقى ما تنساش اللايك والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله. أنا إسلام سيد ودي قناة صندوق الدنيا. تخيل إنك واقف في قلب الجليد، الدنيا حواليك كلها هادية، وفجأة السماء بتقلب عرض ألوان غريب، أخضر وبنفسجي وأحمر، كلهم بيكونوا على شكل أمواج وكأنهم بيرقصوا مع بعض في السماء. المنظر ده اسمه الشفق القطبي، وبيحصل في أماكن قريبة من القطبين زي النرويج وكندا وأيسلندا، واللي يشوفه مرة مستحيل ينسى الإحساس ده طول عمره. العلماء بيقولوا إن اللي بيحصل ده هو إن الشمس بترسل جزيئات مشحونة، ولما بتصطدم بالغلاف الجوي للأرض السماء بتولع ألوان جميلة كأنها بتتنفس طاقة كونية. لكن الشعوب القديمة كان ليها رأي تاني غير كده خالص، زي مثلا إن الفايكنج كانوا شايفينها إنها أنوار دروع المحاربين اللي ماتوا في المعارك قبل كده. أما شعب الإنويت فكانوا مؤمنين إن دي أرواح أجدادهم راجعين من السماء يطمنوا عليهم. المشهد ده مش مجرد ظاهرة علمية، دي تجربة سحرية بجد تخليك تحس إنك مش واقف على كوكب الأرض، ده كأنك دخلت عرض مسرحي وإنت البطل الوحيد اللي بتتفرج عليه. تخيل إنك راكب طيارة وماشية فوق جزيرة وسط المحيط، وفجأة عينك تقع على بحيرة لونها وردي. لونها مش بس غريب، ده كأنه لبن بالفراولة وسط الطبيعة. تقول لنفسك ممكن خدعة أو بيتهيألك، بس الحقيقة إن دي بحيرة اسمها بحيرة هيلر، موجودة في استراليا، واحدة من أغرب الظواهر الطبيعية اللي حيرت العلماء سنين طويلة. الغريب إن اللون ده مش بيتغير، لو أخدت منه كوباية مية هتفضل لونها وردي زي ما هي. العلماء بيقولوا إن السبب في ده نوع معين من البكتيريا والطحالب اللي بتفرز صبغة لونها وردي، ومع نسبة الملح العالية جدا البحيرة دي بقت نسخة لونها وردي من البحر الميت، يعني لو نزلت فيها هتطفو من غير ما تتحرك. بس الغرابة مش في اللون بس، المية دي مش مضرة إطلاقا، بس مع كل ده السباحة هناك فيها ممنوعة علشان يحافظوا على توازن النظام البيئي. بس السؤال اللي مالوش إجابة واضحة، ليه البحيرة دي وبالتحديد اللي لونها وردي؟ وليه ما فيش ولا مكان تاني في العالم حصل فيه نفس الظاهرة دي؟ تخيل إنك قاعد في هدوء تام، لا في صوت ولا في حركة، وفجأة بيجي من فوقك صوت غريب كأنه النفخ في البوق أو همهمة تقيلة بترج السماء. الصوت مرعب، بس الغريب إنك مش لوحدك اللي سمعته. الظاهرة دي ناس كتير في كذا دولة حول العالم بيسمعوها وسجلوها. العلماء حاولوا يفسروها، قالوا يمكن ده بسبب تغيرات في الغلاف الجوي أو تفاعلات مغناطيسية غريبة، وفي ناس قالت لأ، دي أصوات طالعة من أعماق الأرض، زلازل، تغيرات في القشرة، ممكن. بس السؤال اللي بيخلي الكل يحتار، ليه الأصوات دي بتظهر فجأة وتختفي فجأة من غير أي نبض، من غير أي إنذار؟ وأصحاب الخيال الواسع بيقولك إن في ناس بتعتقد إن هي إشارات جاية من مخلوقات فضائية، وده طبعا مفيش عليه دليل علمي مؤكد لحد دلوقتي، واللي بيسمع الصوت دوت بيبقى ما بين الخوف والفضول اللي مالوش آخر. طيب دي مجرد ظاهرة طبيعية ولا حاجة تانية أكبر من كده بكتير ومستخبية ورا السحاب وإحنا لسه مش جاهزين إن إحنا نعرفها دلوقتي؟ تخيل إنك واقف وسط جليد ملوش آخر أبيض، وفجأة تلمح شلال بينزل من جبل جليدي، بس لونه مش مية، لونه أحمر زي الدم بالظبط. ده مش مشهد من فيلم رعب، دي ظاهرة حقيقية في أنتاركتيكا واسمها شلالات الدم. الناس في الأول افتكروا إن اللون ده جاي من الطحالب، بس الحقيقة كانت أغرب من كده. العلماء اكتشفوا إن المية دي مليانة أكسيد الحديد، نفس المادة اللي بتدي الصدى لونه الأحمر. والأغرب إن المية دي جاية من بحيرة مدفونة تحت الجليد بقالها مليون سنة، معزولة تماماً عن العالم، ومع كده فيها بكتيريا عايشة في ظروف صعبة جداً استحالة تتخيلها. يعني الشلال ده مش بس ظاهرة طبيعية غريبة، ده دليل إن الحياة ممكن تلاقيها في أكتر الأماكن قصوى على كوكب الأرض.
تخيل كده إنك ماشي وسط صحراء وفجأة تبص حواليك وتحت رجلك تلاقي الأرض كلها مليانة دوائر غريبة مرسومة بإتقان كأن في رسام رسمها وبدقة هندسية عالية. الظاهرة دي موجودة في صحراء ناميبيا وبيسموها دوائر الجنيات. ليه؟ لأن السكان المحليين بيعتقدوا إن في أرواح خفية أو كائنات غير مرئية هي اللي بتخرج بالليل وترسمها كأنها بتبعت رسالة محدش فاهمها غيرهم. العلماء حاولوا يفسروها، قالوا يمكن النمل الأبيض هو السبب في كده، أو إنها بسبب نقص المية واللي بتأثر على توزيع النباتات. بس كل تفسير منهم في حاجة ناقصة. ليه الدوائر دي بتظهر بنفس الشكل؟ وليه في أماكن معينة؟ وليه بتفضل سنين من غير ما تختفي؟ الغريب بقى إن الظاهرة دي مش موجودة بس في ناميبيا، ده حتى في صحراء في استراليا ظهرت نفس الدوائر بنفس الشكل. فهل ده كله مجرد تشابه طبيعي ولا في سر أكتر من كده إحنا لسه مش عارفينه؟ تخيل نفسك سايق عربيتك في صحراء تكساس، الدنيا حواليك ضلمة والهدوء مرعب، شوية وتلمح نور غريب بيقطع السماء. ده مش كشاف عربية ولا طيارة، ده نور بيظهر في السماء مرة واحدة، بيكون يا إما أزرق أو أحمر أو أبيض. ده مش فيلم، دي حاجة اسمها أضواء مارفا حيرت الناس من القرن 19 لحد النهاردة. ناس بتقول إن دي ممكن تكون أرواح، وناس تانية شايفة إن دي إشارات من مخلوقات فضائية. والعلماء حاولوا يفسروها، قالوا إن دي ممكن تكون انعكاسات غازات جوية، بس الحقيقة محدش قدر يثبت حاجة 100%. اللي بيحصل هناك أشبه بعرض سينمائي، وفي ناس بتسافر مخصوص علشان تتفرج على الأضواء دي. وفي الآخر بقى العالم حوالينا مليان ظواهر غريبة، بحيرة لونها وردي، شلال بينزف دم، أصوات مرعبة جاية من السماء، وكل ده بيحصل من غير سبب واضح ومن غير إن حد يعرف ليه أصلا ولا إزاي. كل ظاهرة من دول بتفكرنا إن الطبيعة مش بس جميلة، دي كمان مليانة سحر وغموض وأسرار لسه محدش يقدر يفك شفرتها لحد دلوقتي. وفي الآخر اكتبوا لنا في التعليقات إيه رأيكم في المحتوى اللي إحنا بنقدمه، واستنونا في حلقة جديدة من قناة صندوق الدنيا.